سهرانة ليه يا طيور؟ ليه لسه ما نمتيش؟ خايفة من ايه يا طيور؟ نامي وما تخافيش، ده الصبح طالع يا طيور. هو انت ما حسيتيش؟ شايفك رايحة وجاية، شغالة ما بتهديش، يعني على غير العادة، حزينة ما تضحكيش. احكي وقوليلي يا ريت، عني ما نيمكيش. ولا انت مني خجولة او فيا ما بتثقيش؟ ولا فاكراني غريب علشان ما عنديش ريش؟ بتقولي واحد ناقص؟ من بدري ليه ما قلتيش؟ اهله بيبكوا عليه، طب ليه ما بلغتنيش؟ وانتي حزينة عليه وعشانه ما بتناميش؟ هو قال انه راجع ولا ممكن ما يجيش؟ طب احكيلي حكايته، قولي وما تخبيش. قوليلي ايه اللي حصله وليه مرجعلكيش؟ بتقولوا راح في مكان وطريق رجوعه مفيش، رحل لعالم تاني اللي يروحه ما يجيش. كان عنده 4 سنين ملحقش حتى يعيش، كان بيلعب بالكورة وجرت منه ومجريش، وراح وراها يجيبها وناداها ما تبعديش. وقفت جنب السور وقالت ما تحصلنيش، راح لها مع انها قالت يا ابني بقولك ما تجيش، ومد ايديه يمسكها لكن السور ما بقيش. وقع عليه السور خلاه يا عيني مفيش. الله يصبر اهله، قولوا لابوه ما يبكيش، ده راح احسن مكان، قولوا لامه ما تزعليش. ده بطاقة دخولك الجنة ولا انت ما بتريديش؟ احتسبيه عند الله والغيره ما تلجئيش، ده راح للي احسن منك ولا انت ما بتأمنيش؟ ما هي دي الدنيا، تاخد ولا بتديش، وده اختبار من ربك، اوعي ما تنجحيش. ادعيله بقى بالرحمة، غير الدعاء ملكيش. والله هو ارتاح، ده الصبر للي يعيش. وانتي كمان يا طيور اهدي ما تتمديش، هو دلوقتي في راحة وعليه ما تقلقيش. لو كل يوم تسهري على حد ما عدلكيش، يبقى اكيد يا طيور انتي ما حتناميش.